هو ميدو جابر فعلا افضل وينج يمين في الدوري المصري؟ في الفيديو ده ان شاء الله هتكلم على مين افضل جناح يمين في الدوري المصري، بعد ما شفت صوره كده لاستفتاء عملته الرابطه بتقول ان افضل جناح يمين في الدوري ميدو جابر. طبعا انا مش مقتنع بده تماما، لاعب محترم جدا متالق مع النادي المصري، كل التوفيق مع النادي المصري. طبعا مش قصدي بتكلم على شخص وبتكلم على حاجه ثانيه، انا وجهه نظري مستحيل ولا حتى ممكن من اول 3 حتى يخرج من المقارنه. اكيد طبعا استفتاء الجماهير في حسابات ثانيه، اصل ده فين، ده في الاهلي ولا في الزمالك ولا محسوب على مين ولا عشان ده مين، وانا بشوف دايما الحاجات دي مالهاش لازمه. انت اهم حاجه عندك ان انت لما تيجي تختار مين افضل جناح ايمن تختاره من لجنه فنيه، تختار مين، وده حقك، ده بيحصل في العالم كله عادي. تقول مين افضل لاعب، مين افضل حارس، افضل مدافع، افضل وينج، ده حقك تماما تعمل ده، واختار باللي انت عايزه. واكيد هترجع للارقام، والارقام دي ساهمت ببطوله ولا لا، كل ده بيقيم اللاعب في الاخر، وبالذات الارقام الفرديه. انت بتقيم لاعب على المستوى الفردي، مفيش حاجه اسمها لاعب على المستوى، انت اللاعب ده ارقامه فرديا عملت ايه. هل ميدو جابر افضل جناح يمين في الدوري المصري؟ طيب انا وجهه نظري لا، لكن هتكلم على 3 لعيبه، هتكلم على ميدو جابر، هتكلم على زيزو، هتكلم على عبد الرحمن مجدي. هي التركيه كلها في ال3 لعيبه دول، ال3 لعيبه دول او بالذات يعني بصراحه زيزو وعبد الرحمن مجدي وجهه نظري هم افضل 2 جناح ايمن في الدوري المصري وجهه نظري. لكن هندخل معاهم ميدو جابر ونقول ارقام ال3 ونشوف فعلا مين افضل جناح ايمن في الدوري المصري. هنبتدي باللي فائز بالاستفتاء ميدو جابر ونشوف ارقامه الاول، ونتكلم بعد كده على زيزو وبعد كده على عبد الرحمن مجدي. ميدو جابر لعب 30 مباراه، وخد بالك من 30 ماتش دي عشان هنرجع لها كمان شويه، سجل 8 اهداف، منهم 5 اهداف ضربات جزاء، ماشي منهم، وده رقم كبير. يعني هو فعليا مسجل 3 اهداف، بسيبك من ضربات الجزاء دلوقتي ماشي، لان هنقارن برضو الباقي كده. طيب عمل كام اسيست؟ عمل 4 اسيست. طيب صنع كام فرصه؟ وده رقم مهم، 30 فرصه في 30 مباراه، وده رقم قليل ماشي، خلي بالك من حته 30 ماتش دي. طب عمل كام عرضيه صحيحه؟ 14 عرضيه صح، ده رقم قليل جدا في 30 ماتش. خلي بالك، عرفت ارقام ميدو جابر، هنخش لارقام زيزو. زيزو لعب 19 مباراه، وحط تحت 19 دي مليون خط. 19 ماتش ده رقم قليل جدا، اقل من ميدو جابر ب 11 ماتش، سجل فيهم 9 اهداف. تقول لي منهم كام ضربه جزاء؟ 4 ضربات جزاء، لو شلنا ضربات الجزاء بسجل 5 اهداف. ميدو جابر مسجل 3، زيزو مسجل 5 فعليا بدون ضربات الجزاء. هو مش هحسب ضربات الجزاء لعبد الرحمن مجدي برضه ماشي. صنع كام هدف زيزو؟ عمل 3 اسيست، خد بالك كل ده في 19 ماتش. طب صنع كام فرصه هدف؟ 50 فرصه هدف بنسبه 2.5 للمباراه، لان هو لعب 19 ماتش فقط. نسبه ميدو جابر 1 فقط، لان هو لعب 30 ماتش، دي نسبه قليله جدا لوينج. طبيعي الارقام تبقى كده من 2 ل 2.5 لوينج في صناعه الفرص، ممكن تبقى 1.8 مثلا اقل من كده يبقى في مشكله عند الوينج ده في صناعه الفرص. طب زيزو عمل كام عرضيه صح؟ 43 عرضيه صحيحه، خد بالك من دي، مع العلم زي ما قلت لك ان زيزو لعب 19 مباراه، وده رقم قليل جدا. نيجي بقى لعبد الرحمن مجدي. مجدي لعب 29 ماتش، سجل فيهم 8 اهداف، منهم ضربه جزاء، منهم 2 ضربات جزاء، يعني هو مسجل فعليا 6 اهداف من غير ضربات الجزاء ماشي. عامل اسيست 1، يعني هو مساهم كده ب7 اهداف ماشي، لو شلنا ضربات الجزاء زي ما قلت لك ماشي. زيزو لو شلنا ضربات الجزاء مساهم ب8 اهداف. ميدو جابر لو شلنا ضربات الجزاء هو مساهم في 7 اهداف، يبقى زيزو مساهم اكتر منهم، ده لو شلنا ضربات الجزاء زي ما قلت لك ماشي. شيل ضربات الجزاء على جنب دلوقتي، نتكلم على الاهداف العاديه من اللعب مفتوح ماشي. صنع كام فرصه عبد الرحمن مجدي؟ 60 فرصه. تقول لي عبد الرحمن مجدي صنع 60 اكتر من زيزو، حلو، بس هو لعب 29 ماتش، يعني اكتر من زيزو ب10 ماتشات. الرقم التقريبي يعني لو قلنا في المباراه هيبقى 2.2 في الماتش، زيزو 2.5 في الماتش، ده طبعا تحسب جدا لزيزو. طب عمل كام عرضيه صح؟ 43 عرضيه صحيحه. كام عرضيه صحيحه في كله؟ 43 عرضيه صح في كام؟ في 29 ماتش. ده برضو رقم مش قليل، بس رقم مقارنه بزيزو قليل. يعني ايه بقى يا جماعه؟ يعني ميدو جابر لو لعب اكتر عدد مباريات هو اقل ارقام، عبد الرحمن مجدي ارقامه كويسه لكن لعب اكتر من زيزو ب10 ماتشات. هنا بقى اللي انا عايز اقوله، لو زيزو كان لعب 30 ماتش زي ميدو جابر، انا بقول لك كانت اقلها 15 هدف ماشي، 15 هدف، والاسيستات كانت تبقى مثلا 6 7 اسيست، وصناعه الفرص كانت 50 فرصه في 19 ماتش، وده رقم كبير، كانت عليها توصل مثلا 70 فرصه و80 فرصه. فهو راجل لاعب اقل واحد في الوينج رايت، لاعب ماتشات، ومع ذلك هو افضل ارقام. ولو زيزو كان لعب 10 ماتشات اللي هو الفرق اللي بينه وبين مثلا ميدو جابر او 11 ماتش، انا بقول لك ارقامه كانت عدت اي وينج، وهي معديه اصلا، هي معديه
وهو لاعب ماتشات اقل. فانا وجهه نظري الشخصيه وبالارقام، يعني وجهه نظري زيزو بالارقام زيزو. فدايما زي ما قلت لك سيبك من الاستفتاء، دي حاجات بتتعمل كده بالحب. في لعيبه كتيره جدا اقل كريم ميدو جابر اقل من ان هي تخش استفتاء اصلا، بيخلوه استفتاء كده وخلاص. لكن انا وجهه نظري زيزو وعبد الرحمن مجدي هم افضل اثنين وينج رايت، مش وينج في العموم يا جماعه. لو وينج ليفت صديق اوجولا لاعب موسم ممتاز. لو واحد يجي يقول لي لو انا بدي افضل وينج ليفت في الدوري المصري هديها لصديق اوجولا. افضل وينج رايت زيزو. افضل مهاجم وسام ابو علي. قلت واحد من اهله، انا مش ضد حد ولا بتاع، انا بقول لك وجهه نظر فنيه وشخصيه، مش بدخل هنا الامور. لا زيزو انا قلت لك اهو بالارقام وبالاحصائيات، رغم انه لاعب اقل ماتشات كان هو افضل اداء في الدوري المصري. عشان كده زيزو لاعب لا يعوض. اديك شايف هات لي كده اي لاعب في الدوري المصري مش هتلاقي ارقام زيزو، ولا حتى مصطفى فتحي. لا وخلي بالك زيزو حتى بيعمل حاجه مش بتتقاس بالارقام قوي، ان زيزو بياخد لوحده 3 لعيبه، يعني بياخد الباك والوينج ونص ملعب اللي مايل عليهم. فهو لاعب بيفضي لك مساحه في مكان اخر. الفكره كلها ان الزمالك ما عندوش الكواليتي اللي يستغل ده. يعني زيزو مثلا ال 43 عرضيه صح، جاب منهم كام هدف؟ وده مش غلطته. عمل 43 كام لاعب استغل العرضيه؟ قليل جدا. لو عندك مهاجم سوبر الرقم الاساسي ده هيبقى الضعف. ودي المشكله دايما، انت مفيش لاعب في الدنيا بيعمل كل حاجه في الكوره، مفيش حاجه اسمها كده في الدنيا. ميسي نفسه مش بيعمل كده، مفيش حاجه كده. لازم الفريق كله يلعب، الفريق كله منظومه كامله. الوان مان شو مش بينفع. زيزو بصراحه عامل مواسم خياليه مع نادي الزمالك، ولكن الارقام دي ممكن تبقى الضعف لو في فيرود محترم وفي وينج ليفت سوبر، على الاقل مهاجم محترم يقدر يترجم عرضيات زيزو وصناعه فرص. زيزو صنع زي ما قلت لك 50 فرصه في 19 هدف في 19 ماتش. مفيش لاعب في الدوري المصري كله صنع 50 فرصه في 19 ماتش. عبد الرحمن مجدي زي ما قلت لك صنع 60 فرصه بس في 30 ماتش. الشيبي كذلك صنع اكتر شويه في عدد ماتشات كبير، لكن زيزو صانع عدد فرص كبير جدا في عدد ماتشات قليل. ده غير بقى بقيه الارقام زي ما قلت لك زيزو، الارقام الهجوميه والدفاعيه. وزي ما قلت لك وجود زيزو في الملعب لوحده بياخد له 3 لعيبه زي ما قلت لك، وده قيمه زيزو في الماتش ده. وجهه نظري الشخصيه زيزو افضل لاعب او افضل وينج رايت في الدوري المصري، وتاني افضل وينج رايت في الدوري المصري عبد الرحمن مجدي. قول لي انت في الكومنتات شايف مين افضل وينج رايت في الدوري المصري. فيديو عجبك لايك شير سبسكرايب. السلام عليكم.